مرحبا، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم مناح. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو كتير حلو. اليوم عيد ميلاد عمو عامر ابو لمجد، وبدنا نحضر له مفاجأة كتير حلوة. اول شيء الطقس بجنن، يعني صيف كتير حلو، فقررنا نروح على الراين بديسلدورف ونطلع بالسفينة وهنيك نفاجئه بعيد ميلاده. وكمان ماركو وكريستيانو هي اول مرة شو؟ أول مرة منعايد بعيد ميلاد جدي. وانت مبسوط؟ ايه. قد ايه؟ كثير. فهلا اول شيء انه نحن على اساس رايحين مشوار على ديسلدورف، وانا رح امرق جيب الكيك وبعدين الحقهم لهونيك، ورح صور لكم كل شيء بالتفصيل، وان شاء الله تحبوا الفيديو وكلكم روحوا عايدوه لعمو عامر بالكومنتات. ولا تنسوا كمان اذا كنتوا جداد على القناة تشتركوا بالقناة وتحطوا like على الفيديو. ويلا خلينا نبلش ونشوف المفاجاة كيف رح تطلع. وهلا اول شيء رح نعمله شو؟ رح نجيب لجدو أطيب كيك بأطيب محل. من اطيب محل؟ يا سلام، على شوكولا ولا على حليب؟ على شوكولا. على شوكولا، okay، ان شاء الله ما يذوب بهالشمس هاد، صح؟ وهلا بدنا ننقي كيك. شو تعال نشوف هون كمان في كيكات طيبة. wow، عن جد شي بحير، صح كوكي؟ يلا شو بدنا ناخذ؟ ها؟ okay يلا، شكله احسن من هدول. هاد شكله كثير طيب بس يمكن يذوب. يلا خلص ناخذ هذا على شوكولا. hi مجود. hi. شو هالطقس اليوم؟ يا لطيف، فظيع. يعني اول شيء لازم أعمل، العالم تعمل سبات شتوي، انا لازم اعمل سبات صيفي عن جد، لانه مجد ما بتتخيلوا قديش بشوب. سؤال سريع، يلا. شو شعورك هيك بعد 10 سنين رح تعيد عيد ميلاد ابوك هيك مع بعض، رح تعيدوا عيد ميلاد عمو؟ عن جد هي اول مرة من 10 سنين، بتعرفي؟ ايه، من لما تجوزنا لهلا انه ولا مرة يعني صدفت عيد ميلاد عمو وانه كنا موجودين. يلا ان شاء الله. هلا يعني لازم احتفالات غير شكل. اوه نولع الجو. هلا النية مثل ما قلت لكم انه نطلع بالسفينة، بس شو بيصير بعد لقدام الله اعلم. شو قولتك؟ ما بعرف، ما كثير بحب اتفائل مشان ما انصدم. هلا عن جد المهم في مفاجأة. يلا. hi مركوزة. hi. كيفك؟ الحمد لله. شو قلي؟ هلا ماركو بيعرف من المفاجأة، بس رحت أنا وكريستيانو واشترينا الكيك لجدة، فشو حاسس؟ حماس، أنا أول مرة بحضر عيد ميلاد جدي. أول مرة رح نعيد مع جدة بعيد ميلاده، صح؟ كيف رواق؟ طيب يا جماعة، بعد ما وصلنا على الراين وصلنا لعند السفينة، عم طلع عمو ما بيحب يسافر بالبحر، يعني يطلع بسفينة على البحر، فقررنا شفنا في سفينة وفي مطعم فرح ننزل نقعد فيه، هناك رح نفاجئه. تعالوا اورجيكم القعدة. شوفوا قررنا ننزل نقعد بهي السفينة، هي كتير حلوة، إن شاء الله نلاقي مكان نقعد فيها. كنا ناويين نركب بهديك السفينة بس للأسف عمو طلع ما بيحب، فقررنا نقعد بشي ثابت ما يتحرك. مجد، بما انه مو منتبهين، شو قالوا لك المطعم اللي بالسفينة؟ ما قبلوا، قال لازم نطلب الجاتو من عندهم. okay بطلب، بس قال لا عنده بس قطع. هذا شو. okay مشان هيك شو صار؟ غيرنا المحل، صح؟ تعال نشوف رأي عمو بهذا المحل. ايه قعدته كثير حلوة. كيف كان عمو؟ رواق؟ عمو كيف لقيت القعدة؟ مبسوط؟ تاخذ العقل يا عم. مبسوط بالقعدة؟ بشكل غريب عجيب. ايوه احلى هون ولا بالسفينة تحت؟ لا تحت. تحت مو ما داخ عمو تحت ابدا. بعيد ميلادك. اول عمري. وعيد ميلادك طنط. خلينا اياكم. وهلا بدنا نشوف الهدية. عمو عم يعملنا مفاجأة. اوه يا سلام، مبروكة. عجبتك؟ مبروكة. مركوزة، شو بدك تقول لجدة؟ كل عام وانت بألف خير، الله يخلي لنا اياك. كل عام وانت بخير جدو. That I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. I'm trying to get back. Thought I couldn't run out. I've been giving it my bestest, and nothing gonna stop me. Divine intervention. I reckon it's again my turn. You win some. وهيك يا جماعة، صحيح مشروع السفينة ما زبط، بس أكيد قعدنا قعدة كتير حلوة، وأهم شيء إنه عمو انبسط بالمفاجأة. وبس بدي أقول لك الله يخلي لنا إياك، كل عام وأنت بخير، وإن شاء الله هيك بنضل مجموعين على طول، وانطرونا بفيديوهات جديدة. ما رح طول عليكم، حطوا like للفيديو وكومنتات حلوة لعمو. يلا bye bye.